صدقني، أكبر غلطة تعملها كي شعرك يطيح هو إنك تبدأ traitement وحدك ولا تاخو دواء غلط من غير ما تعرف علاش، من غير ما تعمل un bon diagnostic، خاطر ما فماش سبب واحد يخلي شعرك يطيح وما فماش نوع واحد من تساقط الشعر، وانك تستعمل plusieurs traitements وفي الاخر ما تلقاش résultat، وساعات حتى تضر صحتك. فما عدة اسباب لتساقط الشعر، منها الاسباب الوراثية، l'hérédité، معناها نحكيو على des gènes وحالات وراثية. كما فما اسباب اخرى، مثلا le stress، التعب المتواصل، التغيرات والمشاكل الهرمونيه. وفما زادة اسباب اخرى، منها ال carence en fer، نقص في الحديد، les carences en certaines vitamines، نظام غذائي غير متوازن. كلها اسباب نجم تؤدي الى تساقط الشعر. donc اهم حاجة هو التشخيص الصحيح، وكما فسرت لكم، la chute de cheveux peut avoir plusieurs facteurs مع بعضهم، والعلاج الصحيح ما ينجم يجي كان كي نفهموا شنو اللي صاير في بدنك، مش كان في راسك. كانك تعديت بتجربه نتاع تساقط شعر، كيفاش تصرفت وقتها؟ قل لي في les commentaires.